من بعد ذكر الله ورد السلامي، فالمحفل اللي بالوفا طاب راعيه الشعر والم واهل المجد امامي، لعاش راس ما تصافق طواريه عشان قوم يوم شد الحزامي، جمع بنت عزه وجمع ثعت فيه هلاد سامي في نهار العسامي، تخلف هقاو اللي كبارن هقاويه روس تضيم اللي اوقفت ما تضامي، من يوم بقع طير الايام تشويه روس تضيم اللي اوقفت ما تضامي، من يوم بقع طير الايام تشويه، ومجد على بيد المواقيف زامي، باق مع ايام الزمان ولياليه، كان حكم عبد العزيز الامامي اللي بنى على الشريعه مباديه، بالمختصر قبل يطول الكلام زبدة كلام الشاعر اللي يغنيه، شعر ما يفخر في بلاد سامي، لعاد يحسن مع أهل الشعر رعيه.